كاس ديال الفرينه، جوج كيسان ديال السميده، شوية ديال الملح، معلقه كبيرة ديال الخميره الفورية اولا الخميره المعجونه، 3 ديال الكيسان ديال الماء يكون دافي. غادي نخلطوا المكونات بال fouet، من بعد غادي نستعملوا الضراب الكهربائي اليدوي اولا ال moulinex. بالنسبة للمدة ديال التخراط كتكون ما بين 6 حتى 8 ديال الدقائق، ومن بعد كنضيف 8 غرام ديال الخماره، كنطرب واحد 2 دقائق. كندير الخليط ديال البغرير تحت واحد ال bol اللي كيكون فيه الماء سخون، نخليه يخمر واحد المدة ديال 15 دقيقه، ومن بعد نبدا كنخلط مزيان ونطيب. بالنسبة للمقله كنبردها ما بين بغريره وواحدة اخرى.